اخر مرة غتشوفني. ها. غتشوفني بودني مقلشين. ني ما مقلشاش انت، والله بالعكس، انا بغيتك هكا اصلا. واش انا عارفني قلشه في الاول؟ ني كنت عارف. مخبيه عليك القضيه. ياك كنت مخبيها عليا، بالعكس والله حتى كنت عارف. تزوجنا ودرت لي شوف. مؤخرا كنا صورنا واحد الفيديو، كان ناض واحد الكومونتيرات بزاف. اماني مسكينه مستريسيه. المغضوب عليهم ولا الضالين. واخيرا اخيرا اخيرا اخيرا، السلامه. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو la vidéo بغيت نبارطاجي معكم هاد الدار، حيت vraiment هاد الدار واعرة الاخوان. بالنسبة للناس اللي عزيز على السفر، بغات تسافر لبالي، غنصحكم بهاد الدار هادي. شنو الحاجة اللي كتميز هاد الدار وعجبتني وقلت انني نصورها ونبارطاجيها معكم؟ هي هاد la piscine داير يعني على البيوت هادو بجوج، عندكم داير عليهم la piscine. la piscine تبارك الله ما شاء الله كما كتشوفوا كبير، design واعر، داكشي واعر. بالنسبة للاثمنه حتى هما ما غاليينش يعني بزاف، اي واحد يقدر يكري هنايا. مثلا بالنسبة للناس اللي بغات تسافر او تجي لبالي، هاد البلاصة كاينه في تشانغو. بالنسبة للاثمنه وداكشي، الا كنتم مهتمين قولوها لي في les commentaires، غادي نخلي لكم الاثمنه تقريبا شحال دايرين الليلة هنايا. et voilà، هادشي اللي كاين. قبل ما نبداو la vidéo الاخوان، ما تنساوش يا like، ما تنساوش يا subscribe. نبداو الفيديو. اماني غادا دير واحد العملية ديال الودنين، ودابا غادا تدوي مع الطبيبه. In Bali or? Yes, I'm in Canggu. So I'm leaving to Nusa Penida today and then I'm going to come back tomorrow. So yeah, that's it. I'm now in the taxi, so that's why maybe you hear noises. Let me check the doctors. Yes. Tolong telepon. شنو احساسك يا اماني وانت دابا غادا ديري العمليه؟ في stress صراحة. stress. خايفة يضرني، واخا أنا عارفة غيبنجوني وكذا، ولكن yeah I don't know. اماني اليوم stress. عندها واحد العمليه، نقول لهم دابا العملية ديالها ياك؟ عندها عملية غديرها على ودنيها. مؤخرا كنا صورنا واحد الفيديو، كان ناض واحد الكومونتيرات بزاف. رضوان كيصوني دابا، خو رضوان غتدوز معنا في الفيديو. كانوا ناضوا بزاف ديال les commentaires، ودنيك ما ودنيك ما ودنيك. هي déjà اخوان باش تعرفوا واحد القضيه، هي ما ضرواش les commentaires ولا الهضرة ديال الناس. déjà هي قبل كانت كتقول لي انا ودنيه مديرونجيني، ودنيه مديرونجيني، ودنيه مديرونجيني. وانا اش كنقول لك على ودنيك دابا فاش كنت بغيت دابا انت حنا غاديين باش نديروا العمليه، اشنو كنقول لك انا على هي ودنيك؟ ماشي قلشين بزاف. واش كنقول لك على العمليه؟ كنقول لك انا باغي نخليك ديريها ولا ما باغيش نخليك؟ لا، ما باغيش. قسما بالله الاخوان ما باغيش نخليها دير هاد العملية هذه، وهي بقات كتانسيستي عليا وبقات كتقول لي والو خليني، وبقات كتطلب فيا، وكانت دوات حتى مع ماماها، وماماها حتى هي ما كانتش بغات في الاول، ولكن هي قالت لي مديرونجيني ودني، خليني ندير. yeah، حيت كنلاحظ ما كنبغيش ندير شي لعيبة، شي حاجة في الشعر نشدو ولا ندير شي لعبة ديال الشعر ولا كذا بسبب ودنيا. هذا هو المشكل. كيشا كاملة. هي كتبغي دير شحال من حاجة زعما بشعرها، كتبقى كتقول لي خاصني غير زعما كنبقى غير نطلقو، فهمتي، ما نديرش شي حاجة اخرى، وهي كتبغي دير بزاف د اللعيبات. لهذا بقات تقريعتني، وانا دابا غادي معاها باش دير العملية هذه. وان شاء الله اخوان بغيتكم تدعيو معاها في الفيديو، تدعيو معاها الاخوان، ان شاء الله يدوز كل شيء بخير وعلى خير. هي العملية ما صعيباش، ماشي صعيبة بزاف، هي العملية سهله، ولكن بغيتكم تدعيو معاها الاخوان باش يدوز كل شيء بخير ان شاء الله وعلى خير. خليكم معايا، غادي نوريكم كل شيء ان شاء الله، نوريكم before and after، وان شاء الله كنتمناو résultat تخرج كيف ما بغينا، وهذا الشيء اللي كاين. ان شاء الله كل شيء غادي يدوز مزيان. تخافيش، عندك مناش تخافي، ما عندك مناش ستريساي، كلشي ان شاء الله غيدوز بخير وعلى خير. ها هو ال clinique. اماني مسكينه مستريسيه، تخربقوا لها المشاعر في هذه اللحظه. يا قولي بسم الله، سمي غير الله وما تخافي ان شاء الله من والو، كلشي يدوز بخير وعلى خير. يا Where did you stay? Oh, that's fine. شانغو يا شانغو. It's already أنا في العملية. غنولي بحال بابي بولا. شنو غتولي؟ هاتي هاتي. غنولي شنو قلت لك دابا؟ هاتي هاتي، شنو قلت لك؟ غتولي بشوية بشويه. يا ردي البال، داكشي اللي ردي البال راسك. هاتي هاتي. شوف، هو ال clinique بعدا زوين. بغيتي تطلع جبل. صراحه، كي جاك ال clinique؟ ال clinique صراحة زوين، كنت حاقره هكا كتحاول. شنو كيديروا هنا؟ طلعوا الجبال. ني انا عجباني مقاد، الحمد لله. ويلي كتبغي تكون بحال لا، ني ني ني، كيقادو حتى النيف. Yes. شوف. Sorry. Oh, Alan. For this. إيه، voilà العملية اخوان، تقريبا كطلع شي 20 مليون ديالهم، ها هي اللي هي تقريبا مليون 10,000 درهم و300 درهم، 200 درهم بحال هكا باش كدير العمليه. لقيت عندهم عملية اخرى. Yeah, you can come. تقريبا كيديروا بزاف د العمليات هنايا، كاع العمليات تقريبا ديال التجميل، زراعة الشعر حتى هي كاينه هنايا. هاد البلاصة ما عرفتش كيقولوا ليها، هادي حتى هي كيديروا لها يحطوا بها عمليه. يحيدوا الشحمه. بزاف بزاف صراحه، داكشي nice صراحه. كيديروا الشفط حتى هو شي ها هو. 100 مليون. يا اللي هي الا كانت 20 مليون هي مليون، نحسب. Okay. واش 5 مليون؟ صراحة واحد الحاجة عندهم هنا هو قسما بالله عندهم ال client كيعاملوه بواحد الطريقة اللي كيقدروا يخليوك صراحة انك تجي مرة ثانية. البلاصة واعرة، عندهم ماني عطاو لي، قال لي تقدر تاخذ اي حاجة بغيتي، يعني داكشي كامل داخل، يعني الثمن العملية وداكشي. عندهم هذا ديال المساج هو اللي بغيتي دير مساج. انا قلت لهم خليوني غير هنا. في غير دوز العملية بخير وعلى خير، هذاك هو الربح. حبيبه مسكينه. يديروا لي الكريم اللي كتبنج باش يديروا لي يبره ديال البنج، فهمتي؟ باش اليبره ما تقصحنيش. دابا هذه غير كريمة ياك؟ هذه كريمة كتبنج. عاد من بعد يديروا لك البنج. يا انا شفتوني الاخوان، تمشي جلست ليه وعاودت جات عندي الطبيبة قالت لي اجي عندها، وما قدرتش زعما في اخباركم والله واحد الاحساس. اخر مرة غتشوفني. ها. غتشوفني بودني مقلشين. ني ما مقلشاش انت، والله بالعكس، انا بغيتك هكا اصلا. واش انا عارفني قلشه في الاول؟ ني كنت عارف. مخبيه عليك القضيه. ياك كنت مخبيه عليا، بالعكس والله كنت عارف. تزوجنا ودرت لي شوف. ناي ناي، بالعكس انا بغيتك هكا. ان شاء الله كلشي غادي يدوز بخير وعلى خير، ما عندك ما تخاف. ثلاجه هكا خضراء. ياك؟ ديالاش ديك فنيده؟ ما عرفتش سميتها، شربت بصراحه. الناس، نظرة الناس. ها؟ نظرة الناس. ني شوف بحال هكا هي، عرفت، ولكن بالعكس كلشي ان شاء الله غادي يدوز، خص تكوني قويه. شنو خرجت من الذاكرة نديرها مقلتش. ندير. انا درت اللي عليا. وانت غاديرها انايا، ولكن داكشي ديال الدم. ديانا. خاص تكوني قويه، كوني قويه. أنا قوية. يا. فين تدير العملية ديال الحلقه؟ ها. فين تدير العملية بحال الحلقه؟ ياك. يمكن عندي 6 سنين. وك ساعة ما عقلاش عليها هذه، دابا بغات عقلي عليها. عقل عقل عليها شويه، عقلك شنو فيقك ملي كتوكلني glace. oui. انا كتاكل glace والله، وبقيت فاش تبنى الشيء عقلت عليها. Okay، هذه غتعقلي عليها 100%. Yeah, bien sûr. 100% غتعقلي عليها. ايوا يا دابا اخر مرة غادي نشوف. Yeah. ثم اخر مرة يبقى. يا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده. شاء الله يدوز بخير وعلى خير. دابا غادي نجلس هنايا. صراحة clinique واعر، حيت العملية تقريبا الاخوان كتاخذ واحد 2 سوايع تقريبا ديال الوقت، donc جابوني هنايا باش نرجع هاد الوقيته هادي. ان شاء الله كما دازت العملية بنجاح. واخيرا اخيرا اخيرا اخيرا، على السلامه، على سلامتك. انتم دابا الاخوان صراحة شونجات، اخبارك شنو جاوك؟ والله شنو جاوك؟ يا ها هو دابا ما بقاش عندك مشكل، صافي. يلا قولوا لنا شي حاجة اخرى، يلا هيا، ما بقاوش ودنا اقل شي. دابا غنشد الساعة شو باقي دابا من فوق شويه. صراحة جاك داكشي واعر، واخا انا كنت كنقول لك في الاول وغنبقى نقولها، حتى في الاول زوينة وحتى دابا زوين. شنو صراحة احسن، بلا كذوب بلا كذوب؟ ما بجوج بجوج صراحه. بلا كذوب. والله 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 ما نقدرش نقول زعما شي حاجة اخرى، ولكن حتى هكا زعما زوين والله العظيم. هانتوما résultat الاخر، حتى دوز واحد 5 ايام هكاك وغنوريكم ديك الساعة résultat final. دابا باقي منفوخ شويه، فهمتي؟ باقي منفوخ الا ودناه شويه، ولكن ها الخياطة فين كتكون، خياطة من الداخل وبرا يمكن، ياك؟ وقيلا. يا. ما عرفتش ليش. من الداخل وقيلا، حتى من الداخل ومن برا. شي دابا ودنيك باقيين زرقين معايا الله دابا العمليه. قسموا. على سلامتك. قسموا خير. يا على سلامتك، على سلامتك حبيبه. اخيرا كنت حسيتي دابا حتى شي حاجه؟ لا الام لا والو؟ صراحة ياك. كنت حسيت بهذيك الابره اللي دخلت فيا، ولكن بعد ما بقيت كنحس بوالو. والمشكلة كنت كنسمع بحال كيقسم وكيخيط. كتسمعها يا حيت ما بنجوكش كامله، كيبنجو غير الودنين. كنت كنسمع وخا هكاك ما حسيت بوالو. ايوا كنتمناو ان شاء الله ما تبقاي حتى دابا ما تحسي بوالو عطاوني واخا يطير بزاف ديال البنج. الدوايات هنايا. ديال الالم وداكشي. okay، جينا دابا الاخوان. راني عندها rendez-vous ديال الطبيب باش يشوف الحالة واش تحسنات ديال ودنيها ولا لا. دابا كتحسي براسك شويه؟ يا كنحس براسي شوية صراحه. الدواء اللي كيعطيني هو اللي كيسكت، ما فاش الدواء ما كيبقاش خدام كنبدا نحس عاوتاني بحال يا هو الودنين عطا صعاب. صعاب صراحه. انا دابا داخل ليا غير الماء، تخيلوا معايا، وكنعاني قسما بالله الا كنعاني معاه. واماني عطاها صداع النهار، الليلة الاولى عطاها صداع بزاف، من بعد بدات كتشرب الدواء بدات كتحسن واحد شويه. بكيت بالحريق كاع. بقات كتبكي مسكينه. راه كيضر بزاف صراحه. ايوا يا وباش كتنصحي الناس زعما اللي بغاو يديروا هاد العملية هادي زعما يديروها ولا لا؟ صراحة كنصح الناس يديروا. ياك؟ اه، كتجيني عملية عاديه، زعما ماشي كتبدلي شي حاجة في راسك ولا شي حاجه، زعما بحال وجهك ولا هادي، غير ودنيك. لو ودنيك عادي يديرونجيوك الا بغيتي تشدي شعرك ولا عنك، شوف بزاف ديال الحوايج. اما عملية التجميل ديال النيف وديال الفم ولا شي حاجه، هذاك ما كنصحش الناس فيهم. ياك؟ ودنين عادي. ودنين عادي، حيت شي حاجة اللي معنكشاك، الا بغيتي تشدي شعرك ولا ديري هذه، ما كيبدلش الجمالية ديالك بشي طريقه اخرى، حيت لا قستو par exemple نيفكم ولا فمكم ولا اي حاجة تقدروا تضيعوا راسكم، اما الودنين ما عندك ما تضيع فيهم اصلا، فهمتي؟ داكشي علاش. دابا جابونا لغرفة العملية الثانيه. شنو غادي يديروا لك دابا هنا؟ غنديرو scanner vibe، انا ما عرفتش بالضبط شنو هو، ولكن كيعاون انني نبرد دغيا. يا. Hello. Hello. How's it feel? Very painful? In the beginning it was painful, but when I got medication, it's okay now. This one still redness and it's very normal. يعني باقي من فوق. But maybe you need to clean it more. قال لي خصني نولي نقي كثر. Look the blood here. This is قال لك غيديروا لي دابا traitement يحيد الحموريه النفوخيه وباش يبرد غير نشوف. Before.